بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا قال: يا رسول الله، ما الكبائر؟ قال: الشرك بالله، والإياس من روح الله، والقنوط من رحمة الله. رواه البزار. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد، ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد. رواه مسلم. اليأس من روح الله والقنوط من رحمته جل في علاه وصفان موبقان مهلكان، جاءت الشريعة بذمهما والتحذير منهما وبيان خطورتهما. إذا سيطر على القلوب أهلكاها، وإذا ولج إلى النفوس أعطباها، وهما معدودان في كبائر الذنوب وعظائم الآثام. قال الله تعالى: إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. وقال تعالى: ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. ومنشأ القنوط واليأس الجهل بالله عز وجل وبكماله سبحانه في أسمائه وصفاته، وأنه جل وعلا عليم أحاط بكل شيء علما، قدير لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، تواب رحيم، يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، كريم جواد، يمينه ملأى لا يغيضها نفقة، سحاء الليل والنهار، غفور غفار لا يتعاظمه ذنب أن يغفره، حيي محسن يستحيي من عبده إذا رفع إليه يديه أن يردهما صفرا، إلى غير ذلك من أسمائه الحسنى وصفاته العليا المقتضية لآثارها من العبودية لله وكمال الثقة به وحسن الالتجاء إليه وقوة التوكل عليه وشدة الطمع فيما عنده دون إياس أو قنوط. والله تبارك وتعالى يقول في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي. ويقول جل وعلا في الحديث الآخر: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم، يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم، يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم، يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. ويقول جل وعلا في الحديث القدسي الآخر: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. فلما الإياس ولما القنوط؟ والله تبارك وتعالى يقول: ورحمتي وسعت كل شيء. ومن علم أن الأمور كلها بتدبير الله وتسخيره جل في علاه، وأنها ماضية بما قدره وقضاه، وأن ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن، وأن ما أصاب العبد لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه، وآمن بذلك حقا، استراح قلبه ولم يضطرب، واطمأن فؤاده ولم ينزعج. وهل اضطراب القلب يرد أمرا مقدورا؟ وهل انزعاجه يجلب أمرا غير مقدر؟ اللهم إلا الآلام
والغصص والحسرات التي تؤذي القلوب وتضعف إيمانها وتوهي من صلتها بالله تبارك وتعالى. ولهذا جاء دعاء الهم والحزن رادا العبد المهموم المحزون إلى هذا الأصل المتين. روى الإمام أحمد عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أصاب أحدا قط هم ولا حزن فقال: اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكانه فرحا. قال: فقيل يا رسول الله ألا نتعلمها؟ فقال: بلى، ينبغي لمن سمعها أن يتعلمها. ومن كان إياسه وقنوطه بسبب كثرة ذنوبه وتعدد خطاياه فليتأمل كثيرا في قول الله سبحانه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وهي أرجى آية في كتاب الله تبارك وتعالى، فالله تبارك وتعالى لا يتعاظمه ذنب أن يغفره ولا حاجة يسألها أن يعطيها جل في علاه، وهو سبحانه أجود من سئل وأوسع من أعطى وأرحم من استرحم وأكرم من قصد وأعز من التجئ إليه وأكفى من توكل عليه وأرحم بعباده من الوالدة بولدها. ولهذا قيل في حد الرجاء هو النظر إلى سعة رحمة الله. والواجب على العبد في هذا المقام أن يجاهد نفسه على الطاعة وأن يحرص على مباعدتها عن العصيان غير مستسلم ليأس أو قنوط، بل يكون مجاهدا نفسه على طاعة الله عاملا على نيل رضاه جل في علاه، وليتأمل في حاله مع مصالحه الدنيوية ومبتغياته من متع الحياة، أليس يتعامل معها دون إياس أو قنوط؟ فها هو الجائع لا يستسلم لجوعه، والعطشان يبحث عما يروي ظمأه، ومن اشتدت عليه حرارة الشمس تطلب لنفسه ظلا، إلى غير ذلك من مصالح الدنيا وحاجاتها. فلما الاستسلام للذنوب؟ لما لا تدفع العقوبة الأخروية بالتوبة إلى الله والإقبال عليه سبحانه؟ وإذا كان العبد يتوقى كثيرا من الأطعمة خوف مضرتها، لما لا يتقي الذنوب خوف معرتها؟ أليس هو قادر على الله ومؤاخذ على ما قدم في هذه الحياة؟ فكم يحتمل الإنسان في هذه الحياة الدنيا من أمور يخشى أن تضر بدنه أو أن تؤثر على صحته، ومع ذلك لا يحتمي من أمور تفضي به إلى عقاب الله وتؤول به إلى عذابه. قال ابن شبرمة: عجبت لمن يحتمي من الطيبات مخافة الداء، كيف لا يحتمي من المعاصي مخافة النار؟ وقال حماد بن زيد: عجبت عمن يحتمي من الأطعمة لمضرتها، كيف لا يحتمي من الذنوب لمعرتها؟ ولهذا وجب على المسلم أن يكون ناصحا لنفسه مقبلا على ربه غير مستسلم ليأس أو قنوط، ولا متماديا في تأخير أو تسويف. والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني.
ولا يعني عدم القنوط والبعد عن الإياس تمادي المرء في الذنوب والخطايا والآثام اتكالا على سعة الرحمة وعظم المن والغفران. قال الإمام البخاري رحمه الله في كتابه الصحيح: كان العلاء ابن زياد يذكر النار، فقال رجل: لم تقنط الناس؟ قال: وأنا أقدر أن أقنط الناس؟ والله عز وجل يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. ويقول: وأن المسرفين هم أصحاب النار، ولكنكم تحبون أن تبشروا بالجنة على مساوئ أعمالكم. وإنما بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم مبشرا بالجنة لمن أطاعه، ومنذرا بالنار من عصاه. ومن عظيم ما يذكر به في هذا المقام قول الخليفة الراشد علي رضي الله عنه: لا يرجو عبد إلا ربه، ولا يخاف إلا ذنبه. فعلى هذين الأمرين مدار النجاة والسعادة والفلاح في الدنيا والآخرة. والرجاء والخوف عملان قلبيان لا يطلع عليهما ولا يعلم بهما إلا الله، العليم بما في الصدور، الذي أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. والرجاء إنما يكون لخير فيما يؤمله ويطمع فيه العبد من خيرات الدنيا والآخرة، وكل ذلك إنما هو بيد الله، فإنه لا يأتي بالحسنات إلا الله، ولا يصرف السيئات إلا هو جل في علاه. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. ولهذا وجب على العبد في كل رجائه أن يكون معلقا قلبه بالله، فلا يرجو إلا الله، ولا يطمع في نوال في الدنيا والآخرة إلا من الله، فإن الخير بيده وحده جل في علاه. لا يعلق قلبه ولا رجاءه لا في نفسه ولا في ذكائه ولا في فهمه ولا قدرته ولا في أي أحد من الخلق، وإنما يعلق رجاءه بالله سبحانه. ولا يكون ذلك منه مجرد دعوى، فإن من اليسير على كل لسان أن يقول ما أرجو إلا ما عند الله، لكن الشأن في تحقيق ذلك عقيدة وإيمانا في القلب تثمر ثقة بالله وحسن توكل عليه، وجدا في الإقبال على طاعته ونيل رضاه. فهذا هو المطلوب من العبد الصادق في إيمانه، الصادق في رجائه. والخوف يكون من الشرور والأخطار والعقوبات، وموجبها ذنوب العباد وخطاياهم، كما قال الله تعالى: فكلا أخذنا بذنبه. وقال تعالى: مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، أي بسبب ما كسبت أيديكم. ولهذا لا يخافن عبد إلا ذنبه، فإن ذنوب العباد هي التي من وراء حصول الشرور والعواقب الوخيمة والأضرار الأليمة في الدنيا والآخرة. وعندما يكون العبد بهذه الصفة لا يرجو إلا الله ولا يخاف إلا من ذنوبه، فإن حياته كلها تستقيم على الطاعة وحسن العمل والبعد عن الذنوب وتحقيق التوحيد لله. وليحذر العبد في هذا المقام أن يكون حظه من ذلك مجرد القول والدعوة، وقد يقع في شيء من ذلك من حيث يشعر أو لا يشعر. روى الإمام أحمد في كتابه الزهد عن معاوية بن قرة قال: دخلت على مسلم بن يسار فقلت له: ما عندي من كبير عمل
إلا أني أرجو الله عز وجل وأخاف منه. فقال: ما شاء الله، من خاف من شيء حذر منه، ومن رجا شيئا طلبه. وما أدري ما حسب خوف عبد عرضت له شهوة فلم يدعها لما يخاف، أو ابتلي ببلاء فلم يصبر عليه لما يرجو. قال معاوية: فإذا أنا قد زكيت نفسي وأنا لا أعلم. نعم، لنجاهد أنفسنا حقيقة بيننا وبين الله في إصلاح قلوبنا وإقامتها على طاعة الله عز وجل، رجاء منه وحده، وخوفا وطمعا، وحسن إقبال عليه جل في علاه. ومن كان بالله أعرف كان منه أخوف، ولفضله أرجى، وعن معصيته أبعد، وإلى طاعته أقرب، كما قال الله سبحانه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وعندما يستقيم العبد على هذا الرجاء والخوف إلى أن يتوفاه الله، ينال فضلا عظيما وخيرا عميما لا يعلمه إلا الله جل في علاه. وليتأمل في هذا ما رواه الترمذي وغيره عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على شاب وهو في الموت، فقال: كيف تجدك؟ قال: والله يا رسول الله، إني أرجو الله وإني أخاف ذنوبي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجتمعان في قلب عبد في هذا الموطن إلا أعطاه الله ما يرجو وآمنه مما يخاف. وروى الترمذي وغيره عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوة ذي النون إذ دعا وهو في بطن الحوت: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فإنه لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له. وقد جمعت هذه الدعوة أمرين عظيمين: التوحيد والاستغفار، فإن لا إله إلا الله كلمة التوحيد، وقوله إني كنت من الظالمين اعتراف بالذنب متضمن طلب الغفران. والتوحيد يفتح للعبد أبواب الرجاء في الدنيا والآخرة، والاستغفار يغلق عن العبد أبواب الشرور. وما أعظم أن يكون العبد في هذه الحياة مكثرا من كلمة التوحيد لا إله إلا الله، لتفتح له أبواب الخيرات في الدنيا والآخرة، فإنها مفتاح كل خير وفضيلة. وأن يكثر من كلمة أستغفر الله لتكون مغلقة عنه أبواب الشرور. وطوبى لمن وجد في صحيفته يوم القيامة استغفارا كثيرا. غفر الله ذنوبنا وأصلح قلوبنا، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.